انا en face معايا بونو، انا ما يمكنش. سفيان، سفيان، واحد دقيقة. مزيان هذا. السلام عليكم، معكم ديزي. اليوم جينا نتلاقاو مع الابطال ديالنا الجو من المنتخب الوطني المغربي، سولوهم على ال disque اللي كيتمزكوا لهم، عرفوا ال mood ديال كل واحد كي داير. خليكم معنا. دمس دمس هي تا من الاول بغات. صعب عليا اخويا، انا راجع مراجع. بديتي بيان الاول. شنو دمس؟ ناري على سؤال كي داير، شكون هو ال top artiste ديالك؟ شو مع الراب حنا حاليا اللي تنصنت ليه بزاف هو طوط، هو ال top artiste اللي عندنا في الراب في المغرب. دوز ليه. شيرين النايف. إنا playlist كتسمع لها بزاف؟ انا مخلط انا. كلشي. انا عندي كلشي. كنت كنسمع بزاف الراب المغربي، اكتشفت واحد الدري سميتو كاليل، عجبوني، مغربي. سميت؟ كاليل. كليل. آه. لا، عطي التليفون. ياسين. شي شاف. nice. كاينين في المغرب معروفين، فهمتي، كاين منكم نتوما.